بديت هنا في أسني، هنا منطقة أسني، خدمت فيه من 2005، وكنخدم في إمليل، وكنخدم في تازن يعقوب، وكنعلم البنات الخياطة. فاش كتعلم البنات كيكون عندها واحد، تدوز عندي عام البنت كتجي، تيجيو البنات يتعلموا، كتكمل عندي عام كتاخد الدبلوم ديالها من التعاون الوطني. هو باش كتخدم كتشري ماكينة كتخدم، اللي عندها الامكانيات كتشري الماكينة، اللي ما عندها كتبقى هنا تتخدم عندي في ال centre تتصور باش غادي تشري الماكينة. فاش كتشري الماكينة كتديها لدارها وكتخدم، وداك المنتوج اللي كتصايب تتصايب بزاف، تيصايبوا التريكو بالماكينه. فاش كيصايبوا داك التريكو تيجيبوه ليا المحل، انا كنتكلف ليهم بالبيع. كاينين شي وحدين اللي كيصيفطوا رجالهم كيتقداو لهم الصوفات باش يخدموا، كاينين شي وحدين اللي كيمشيو هما كيتقداو، كاينين شي وحدين اللي كنتقدى ليهم انا السلعة وكيخدموا، وكاينين اللي وحدين اللي كيصايبوا مثلا، كيصايبوا ليا هاد سميتو هاد العقاد هادو، كيصايبوا ليا الطريزات ديال سميتو ديال الجلال وديال التكاشط وديال. وفاش كيتعلموا مثلا كيصايبوا بحال هاد الكسيوات وهاد الشيء هكا كيبيعوه، كنبيعوا ليهم انا في المحل. النساء ديال المنطقة ما عندهمش هذيك الفكرة انهم يكون عندهم واحد المدخول مادي، دائما كيتكلوا على الراجل، الراجل هو كل شيء. ما كايناش شي مرا اللي عندها هذيك الفكرة. فاش كاع كتشري الماكينة يلا كتصايب ديك اللبسه جوج وثلاثة وهي لوليداتها، ولا تيكون عندها واحد المصيريف قليل باش كتمشي عند صاحبتها، ولكن باش يكون عندها واحد المدخول قار ولا تدخلو هي ما عندهاش ديك الثقافة نهائيا باش تخدمو يكونوا عندها الفلوس. ها هما كاع تيتعلموا كيمشيو، كتمشي لدارها كتجلس، تنقول لها خدمي، تتقول لك لا الراجل هو اللي يخدم، خصنا انا غير نجلس نطيب ونديرو صافي. هادشي اللي هذا هو الهدف، هذا هو الاشكال اللي كاين هنا في الحوز كامل تقريبا، ولا واحد الفئة قليله. فمثلا هذوك اللي كانوا قراب بحال تمصلوح وداك الشيء تيكونوا هما البنات تيخدموا، اما هنا في الجبل هنا لا، المراة تتكل على الراجل، الراجل هو كل شيء في الدار، خص الراجل اللي يخدم، الراجل اللي يسير عليها، الراجل اللي يدي للدراري، يخلص transport الدراري، الماء والضو، كلشي الراجل. دابا هي الا كاع كثرت راه ما كتفوش واحد المصيريف قليل. هذيك المراة خصها توعيه، خاصها تكوين باش تعرف بانه المراة خاصها تكون عندها واحد المدخول قار ليها ولوليداتها باش تسافروا باش تمشي باش هذا، وهذا هو الفكرة اللي ما عندهم هما، داك التكوين اللي خاصهم. دابا المشكل فاش كاع تيتزوجوا تيجلسوا، كاينه اللي تتزوج حتى دوك، كاينه اللي عندها 3 الدبلومات و4 كتحطهم في الدار ما كتخدم كاع. من 98 وانا كنعلم البنات، راه خرجوا على الرام ديال البنات ومعلمين وجالسين في الدير ما تيبغوش يخدموا، تتقول لك الراجل اللي يخدم انا بغيت غير نجلس.